حكومة حزب العمال بقيادة أنتوني ألبانيز تواجه الاختبار الحاسم لعزمها على الإصلاح، حيث يقوم المطلعون بتقييم ضغوط متنافسة فيما كان من المفترض أن يكون عامها المركزي لتنفيذ التغيير. يقارن التقارير بين تحذير وزير الخزانة جيم تشالميرز في ملبورن من احتمال أن تتسبب حرب طويلة في الشرق الأوسط في إلحاق الضرر بالميزانية، مع حدث في بريسبان استضافه مركز تراث العمال الأسترالي في باركالدين، مسقط رأس حزب العمال، مسلطا الضوء على الضغوط التي تشكل أجندة الإصلاح لدى الحزب.